ارفع الصورة الاولى. اسالهم لاعب، مدرب؟ مدرب. لا. مدرب، هسه دا يدرب؟ لا، هسه حاليا ما قاعد، ما يدرب. العام كان يدرب؟ يعني بالمرحلة الاولى كان يدرب. المرحلة الاولى. المرحلة الاولى، هسه يعني تقريبا. شو انت سهلتها، هسه راح يقول. ما يعرف. راح يقول لا، ايوب اديشو مو ايوب. لا. خساره، ما لي علاقه. ما ادري. غير غلطك، غير صعبها عليك. تحياتنا الكابتن راضي. راضي. اسحب، رسم فتحها، ما صدق. ما قلت انت. يلا سأل، اسال. مدرب، لاعب؟ لاعب. حاليا؟ اي. شو يلعب؟ لاعب منتخب؟ اي، لاعب هسه بالجديد. جديد، قوقية. لا، سريع، يلا علي. مو سهلت لي اياها؟ مدرب، لاعب. بس فر لي إياه على الكاميرا وهم بعد شافوه. لاعب. هذا لاعب. يا نادي. مدرب. دقيقة، اي لاعب. لاعب. يا نادي. محترف. محترف. اي. يا نادي. مو ذا يقول لك يا نادي. اقول لك نادي. محترف يعني مبينه. شي لاعب؟ مهاجم. مواس. عراقي. هو عراقي بس هسه محترف. هسه محترف. إيه. ايمن حسين. والله علي شغلتك داتشة ها؟ إيه. صعبة سالفته. مثل سالفة. انا حق اللي متعور. مصاب حاليا، هو لاعب منتخب. شي لاعب؟ مهاجم. هاي مرتين تسال نفس السؤال. يعالج بقطر بعد. ميمي. إيه، عزيزك. يلا مهيمن. مو انت هذا تغلطنا وتقول يلا. لي. يلا، بس الكاميرا فرها، هذا صعب ما راح. إيه. عوفوا يمي. من القديم. لاعب منتخب وطني سابق. سابق ايش قد يعني؟ الحقبة يعني مو الحقبة كلش قديم، مو الزمنية. كلش قديم. تسعينات؟ حاليا لا، مو تسعينات، حاليا مدرب. مدرب. اعتقد هو دا يدرب، مو السنه. مدرب. اي مدرب. إيه. بالدوري العراقي؟ بالدوري العراقي، وما يصير نقول يا نادي. لا طبعا مثل. إيه. بعد دا يدرب لو بعد دا يدرب. ايوب ديشه؟ لا، مو هالقد قديم، لا. ها إيه، تقول لي بس الحقبة الزمنية انا مو دا اعرف. يجوز بطل 2012 13. تقريبا يعني. مهاجم. احمد صلاح؟ لا. تقريبا هو بي صلاح. بي صلاح. لؤي صلاح. تحياتنا. تحياتنا يلا. للكابتن. اخر صورتين. لاعب، مدرب؟ لاعب محترف بالدوري العراقي، هداف. مواس. الصورة الأخيرة لأن ما عندي وقت. لاعب، مدرب. مدرب، درب أندية كثيرة بالدوري العراقي وحاصل على لقب الدوري العراقي سنة 2012 أعتقد، مو 12؟ لا، 14. 14. إيه. مع نفط عمره الوسط. 10 سنين. مع نفط أصدق. الوسط، هو كابتن نفط عبد الوسط. الغني شيء. لا، مو هذا. شكرا جزيلا لحضوركم.